حرارة. حرارة. حسناً، نعم، صباح الخير، مساء الخير، أو أينما كنتم. أردت الحديث اليوم عن أمرين مترابطين. فصلنا القادم، وهو الفصل 8. شكراً لك يا إيفان. دعوني أعرضه لكم على الشاشة الآن. حسناً، صحيح. الفصل 38. وما سنفعله هو، إذا سألتمونا عن مدة استمراره، فلن أعرف، ولا أعتقد حتى أن إيفان يعرف ما هذا. التالي، لا، أجل، لأننا سنقوم بالأمر بشكل مختلف قليلاً، أليس كذلك؟ بلى، سنفعل. لقد طلبنا من الأشخاص الذين سيقدمون عرضاً في ثاندربيرد أن يتحدثوا عن ذلك في الوقت ذاته. طلبنا من كل منهم الظهور لمدة 10 إلى 15 دقيقة. أخبرنا أحدهم أننا متصلون الآن. شكرا لكم. من الجيد دائما معرفة ذلك. في الواقع، إذا كان أي شخص يشاهدنا من مجموعة فيسبوك الخاصة بي، ربما يلقي التحية لأعرف أن الأمر يعمل، لأننا لسنا متأكدين من ذلك أبدا. وبيري، شكرا جزيلا لربطنا بهذا الرجل الذي لديه خبرة مع ياويز في أوربانفيل. لقد اتصلت به اليوم وسيتصل هو الليلة. حسنا، بصرف النظر عن ذلك، يبدو أن الأمر يعمل. يا إلهي، هذا غير معتاد. واو، أجل، لأن فيسبوك أزال بعض الوظائف من تطبيقات مثل ستريم يارد وزوم للبث إلى مجموعات فيسبوك، لذا اضطررت للقيام بذلك بطريقة مختلفة، لكن يبدو أنه يعمل. في الوقت الحالي، لا تستبق الأحداث. لقد رأيت هذا يتعطل مرات كثيرة. إذن، ما سنفعله هو أننا سنطلب من بعض الأشخاص الحضور. لا نعرف كم سيحضر، لكن سيأتي الكثير منهم، فقط لتقديم نظرة عامة لمدة 10 إلى 15 دقيقة عما يفعلونه في بوندبرد. وما سنفعله هو أننا سنقدم الشيء نفسه إلى حد ما، لكننا سنعرض بعض النتائج حول غرضين قمنا بتحليلهما، أليس كذلك؟ في غلاسفورد. أجل، سنتحدث عن ذلك قليلاً، ثم سنتحدث تقريباً عما سنقوم به خلال تلك الفترة. ومهمتنا الأساسية في هذا، في البداية والنهاية، سنتحدث أولاً وأخيراً، الأول في يوم الجمعة والأخير في يوم السبت. مهمتنا هي تقديم نظرة عامة تجريبية لحقائق لا يمكن دحضها، سواء كان ذلك بشكل أساسي دليلاً جمعناه بعد وقت قصير جداً من المراسم التي جرت قبل 3 سنوات، لأن هذا هو ما يرتكز عليه الأمر. تسمى بالصحوة، وهي تدور حول حقيقة أن هناك تغييراً يحدث بالفعل، ليس بالسرعة التي يعتقدها الكثير من الناس، لكنه يحدث. الأرض في طريقها للارتقاء، وسيحاسب كل شخص على أفعاله وأفكاره وأعماله. لقد ذكرنا ذلك مرات عديدة من قبل، ولكن ما سنفعله في البداية هو عرض مجموعة من الأدلة التي جمعها إيفانز، وليس أنا، لأنني لا أقترب من الحاسوب، والتي ستقنع أي شخص بأن شيئاً مذهلاً قد حدث. الآن، سواء كنت تدرك تماماً كل ما حدث أم لا، فهذا لا يهم. سنتحدث عن ذلك بشيء من التفصيل. ثم سننظر في صخرة واحدة، وهي أول صخرة في معهد سميثسونيان، ولها صلة بهذه القصة، صلة قوية جدا. وبعد ذلك، سنبدأ في النظر إلى بعض الحلقات التي سنتحدث عنها في المرة القادمة، وهذا ينبغي أن يمتد إلى اليوم التالي. ثم سنختتم بالنظر إلى الجماجم التي عثر عليها في 4 أماكن، والفكرة من ذلك هي جميع متحدثين الآخرين، وهناك سرد للقصة،
وكيف ستسير الأمور هي أنه في البداية سنقدم بعض الأدلة القوية على وجود صحوة تحدث على هذا الكوكب. وبعد ذلك قمنا بتنظيم سلسلة من المتحدثين من بينهم العم آلان بارسونز. ها هم. هنا لدينا العم آلان بارسونز، آني ترودي روبرتس، جان ديارا، سيماكا ويمان، دارين ميروي، وأموري المعروف أيضا باسم بيتر. ما سيحدث معهم هو أننا سنقوم بهذا في جزئين، كما في الأعلى كذلك في الأسفل، وسنبدأ بنظرة عامة وهو ما سنقوم به، ثم بعد ذلك سيكون معنا دارين ميروي الذي سيتحدث عن نوع القادة والمرشدين والموجهين الذين نحتاجهم في المستقبل. ونعم، لأولئك الذين يشعرون بخيبة أمل، لن نذكر جورج بوش، لن نذكر دونالد ترامب، لن نذكر جو بايدن، لن نذكر آلان إيزي، لن نذكر دارتون أو بيل غيتس، لن نذكر كل الأشخاص الذين يعرف الجميع أسماءهم والذين يشغلون مناصب سلطة. سنتحدث عن أحد الحكماء الذين نعرفهم، وقد انتهينا للتو من تأليف كتاب مع رامان جيري حول كارو ووكر. إنه رجل ذكي وساحر، وقد أنجز الكثير من أعمال السحر لدرجة أنه لم يكن أمامي خيار سوى تسجيل ذلك والحديث عنه، وهو ما فعلناه. سيتحدث عن كارنو، وسيقدم لمحة عامة عما فعله كارو. بعد ذلك سنستضيف 5 متحدثين أصليين وسيتحدثون جميعا عن الطريقة القديمة، وسنوازن ذلك مع بعض المتحدثين غير الأصليين، أليس كذلك يا إيفانو؟ لأن هذا هو حلم الرجل الأسود والرجل الأبيض. لو كان لدينا جميع المتحدثين الأصليين فقط دون غيرهم لما نجح الأمر. لذا سنستضيف أيضا سارة بيغمور هذه المرة، وستتحدث عن ياهويس، ثم سيكون معنا السيد ولس، أليس كذلك؟ أجل، بواسطة أنتوني ولس. سيتحدث عن الكتاب المقدس والمسيحية، ولكن ليس المسيحية التي يعرفها عامة الناس، بل بنظرة مختلفة تماما. وإيفان يقوم بالإعلان عنها الآن. الهروب من عدن. ما التالي؟ أصداء عدن. بصراحة، ظننت أن كل ذلك يسمى شرق عدن. هذا كتاب آخر، أعلم أنه كان الكتاب الأول. هذا ما دونته في البداية. وتلك الكتب. لقد قدم محاضرات في جميع أنحاء العالم حول هذا الموضوع، أليس كذلك؟ من الساحل إلى الساحل، وفي كل مكان يلاحقه الناس، لأنه يقدم بالفعل نظرة مختلفة للكتاب المقدس والعهد القديم والعهد الجديد، وهو ما يتوافق كثيرا مع جزء كما في الأعلى من المعادلة، والذي يتعلق بالكائنات الفضائية وتدخلهم في هذا الأمر. أما في اليوم الثاني فسيكون معنا ماري وروب ويليا، وسنختتم بفقرتنا الخاصة حيث سنلقي نظرة على جماجم هي في الواقع لكائنات فضائية، والحكومة تعرف ذلك. إنهم يعلمون ذلك تماما وقد راسلونا بغزارة، أليس كذلك؟ لقد فعلوا. إنهم مهتمون جدا بهذا الأمر، وقد وضعوا لنا كل أنواع القواعد حول ما يمكننا وما لا يمكننا فعله. ما لا يمكننا فعله هو إحضار أي بقايا للكائن الفضائي إلى المؤتمر، لكن يمكننا أن نعرض عليكم النسخ التي صنعوها وأعادوا بناءها لتصبح جمجمة أصلية. وعندما تنظر إلى تلك الجمجمة ستعرف أنها ليست بشرية، إنها ليست هومو سابنسي الإنسان العاقل، إنها شيء ليس من هذا الكوكب، وهناك الكثير من الأدلة لدرجة أنها ليست مزحة، لذا سنقوم بذلك. وما سنفعله هو تقديم نبذة عامة. سيعقد المؤتمر من 20 إلى 22 من يونيو، وأردت أن أعطيكم نبذة عما سيحدث لأنني أعلم أن هناك الكثير من الحفلات والمؤتمرات الحية مؤخرا، والناس لا يحضرونها. حسنا، أنت تفهم ذلك، لكن ربما يكون هذا المؤتمر مختلفا قليلا. سأخبرك بالسبب. لأننا في القاعة الرئيسية سنستضيف المتحدثين، وفي الخارج سيكون هناك العشرات، ربما يصل عددها إلى 100 كشك يمكنك التجول بينها ومشاهدتها، كما ستقام ورش عمل في الخارج. لذا فالأمر ليس كما لو كنت مضطرا للجلوس في الداخل طوال اليوم. إذا كنت ترغب في الخروج والتجول يمكنك ذلك. إذا أردت الذهاب للأكشاك يمكنك ذلك. إذا أردت الذهاب لورشة عمل يمكنك ذلك. أنت تختار وتنتقي. هناك فجوة بين كل متحدث وآخر. وإذا قلت لقد حضرت محاضرتين متتاليتين، أحتاج إلى استراحة، سأخرج لتناول الطعام وأحضر ورشة عمل ثم أعود. يمكنك فعل ذلك ليلا. كل ليلة هناك نشاط واحد مخصص. وأعتقد أيضا أن لدينا موسيقى،
أليس كذلك يا إيفان؟ من هن السيدات اللواتي سيقدمن ذلك؟ تسمى يا إلهي تسمى شيئا مثل أورورا. إنهن فتيات أورورا. فتيات أورورا، هذا صحيح. إنهن نعم، وسيقدمن بعض الموسيقى أيضا. وفي الليلة الأولى هناك الفتيات. نعم صحيح. ها نحن ذا. نعم، في الليلة الأولى ستقوم فيكي بيرك ببعض الطقوس، وبما أنها ليست من السكان الأصليين فهي لن تقوم بطقوس السكان الأصليين. نحن نعرف كيف يسير ذلك. ستقدم أعمالا قامت بها في أمريكا الجنوبية، حيث عملت مع الشامان هناك عدة مرات، وستنقل بعضا من ذلك. إذا كنت مهتما بذلك يمكنك الحضور. إذا لم تكن مهتما خمن ماذا. لست مضطرا للذهاب، أليس كذلك؟ الأمر بهذه البساطة. في اليوم الثاني أو الليلة الثانية سنقيم طقوس الصخور، وفي الليلة الأولى سيكون هناك لقاء. سنتعرف على جميع السكان الأصليين، سيرحبون بنا في بلادهم وسيكون هناك مقبلات. أعتقد أن هذا صحيح. أعتقد أنها ليست وجبة عشاء بحد ذاتها. حسنا، فقط للأشخاص الذين قد يعتقدون ربما أننا لسنا موافقين على هذا. نعم، وقد فعلنا ذلك ويفعل البعض ذلك، أليس كذلك؟ لقد تعرضنا لانتقادات هائلة. ماذا عن كيف يمكنني عرض ذلك؟ إيفان سيقوم بعرضه الآن. حسنا، ما قلته عندما تواصل معنا هذا السيد، عندما اقترب من نوين بخصوص القيام بذلك، قلت: حسنا، يبدو الأمر رائعا، لكننا ندخل إلى أرض شخص ما، وهذه أرض لم أزرها من قبل. في الواقع علامة اقتباس مزدوجة. أنت تعرضه الآن. يجب أن أتخلص من هذه التعليقات. حسنا، يمكنني فقط. أجل، انظر، سأعرضه بسرعة ثم تقرأه أنت، لأن سأقرأه بما أننا هنا. إنه لشرف عظيم أن ندعوكم إلى الأراضي التقليدية لام. يا إلهي، لن أنطقها بشكل صحيح. تيري بالانج، وبي، لقد أخطأت في معظم ذلك. أعتذر بشدة. أنا العم إيدي تيرارا، أحد شيوخ قبيلة جورانغ غانغ ورئيس شركة غيبيو جويل غيدل للتطوير. حضوركم هنا مرحب به، وستحظون بسلامة أسلافنا أثناء العمل والزيارة على أراضينا. أرحب بكم من أراضينا التقليدية على الأراضي التي تعيشون عليها اليوم، لقبائل جاغورا غابل وجراوة. يا إلهي، ساعدني في هذا. وغابي، يمكنني قول ذلك. صن شايني كيس رمان وبني لنغالي. التالية. أعتذر عن ذلك، لكن يجب أن تتذكروا أن اللغة الأصلية هي أصعب لغة موجودة وبها الكثير من حروف العلة. لم أنتهي بعد. واليام كاري ومالاي وغاب موتي. لقد حصلت على ذلك. غاتيجل وأورا سيدني وغابي بام. ثم إنه لن أقرأه لأنه مكتوب. انظر. هنا تجدون مخيمكم. اجلسوا، قفوا، امشوا معنا، خذوا فقط التعاليم والمعارف من هنا. والثانية. لا تقرأ ذلك فقط. الأرض، النجوم، الماء، الروح، هم نحن معنا، أليس كذلك؟ إذن، لقد حصلنا على دعوة قبل أن نجهز هذا. نحن نقوم بذلك بالطريقة القديمة، ونعم، لدينا متحدثون أصليون أكثر من غير الأصليين. كان ذلك متعمدا. وثانيا، قد لا تعرفون بعض هؤلاء المتحدثين وتظنون، حسنا، قد يكونون مقبولين، لكن أسلوبهم قد يسبب لي الملل. لا، لقد حرصنا على أن يكونوا من حامل المعرفة القديمة. وثانيا، حرصنا أيضا على أن يكونوا بارعين جدا في تقديم تلك المعلومات لكم. لذا لا تقلقوا بشأن ذلك، ونأمل أن يكون البعض موجودين في ذلك اليوم، ويمكنكم سماع القليل عن كيفية حديثهم وما يتحدثون عنه. على أي حال، إذن بقي حوالي شهر. وندعوكم للحضور. إذا لم تتمكن من الحضور شخصياً، يمكنك مشاهدة الفعالية عبر الإنترنت. سيتم بث الفعالية خلال اليومين. عند الدخول إلى رابط التذاكر على الموقع الإلكتروني، سأريكم الطريقة. هذا مخصص للأشخاص المقيمين في الخارج، سواء كنت في الخارج أو في الجانب الآخر من أستراليا وتجد صعوبة في الحضور. نعم، سأعرض لك ما يمكنك القيام به. ما سنقوم به هناك هو تغطية المتحدثين الرئيسيين فقط. لن نغطي الأكشاك ولا ورش العمل، لأننا سنكون مثبتين في ذلك المكان فقط،
أليس كذلك؟ نعم، نعم، لأن الكاميرا ستكون موجهة فقط نحو المسرح، وهذا كل ما في الأمر. هذا أقصى ما يمكننا فعله، لكن هذا مفيد لأن هناك الكثير من الناس. وها هو الأمر، لديك تذكرة التخييم، وتذكرة بدون تخييم. نعم، وهناك تذاكر يومية إذا كنت ترغب في الحضور ليوم واحد فقط. نعم، نعم، لدينا تذاكر ليوم الجمعة وأخرى ليوم السبت. ثم هناك التذاكر عبر الإنترنت، تذكرة عبر الإنترنت ليوم الجمعة، وتذكرة عبر الإنترنت ليوم السبت. حسناً، إذا كنت في الخارج وتفكر: يا إلهي، أود رؤية هذا لكنني لا أريد السفر إلى أستراليا، يمكنك مشاهدتها بهذه الطريقة. نعم، ستفوتك ورش العمل المسائية وورش العمل أثناء النهار، لكنك ستحصل على المضمون العام ويمكنك مشاهدتها في وقت فراغك بمجرد دفع $50 لكل يوم. لذا، نقترح على الناس اختيار إحدى الطريقتين إذا لم يتمكنوا من الحضور، وقد غطينا ذلك لأن الكثيرين لا يستطيعون الحضور ويرغبون في المشاهدة، كما أن البعض لا يفضل حضور الحفلات والعروض التقديمية في الخارج. ولكن مع ذلك، إذا حضرت شخصياً، ستتمكن من لقاء كبار السن. هناك الكثير من أماكن الإقامة، وإذا كنت ترغب في التخييم، فهذا مشمول في سعر تذكرتك. تتوفر مرافق التخييم في الموقع وهي مشمولة كجزء من التكلفة. إذا كنت تحاول توفير المال، تعال مع بعض الأصدقاء وشارك تكلفة الوقود، وأحضر طعامك، وسيصبح الأمر رخيصاً جداً. نحن نطلب $250 ل3 ليال ويومين. أقسم لك أنك لن تجد عرضاً ترويجياً كهذا بهذا السعر في أي مكان آخر. وهو في الواقع حدث فريد، لأن الهدف الأساسي من هذا، وبالطبع يقول البعض: كيف يجرؤ أي شخص على كسب المال من ثقافة إقليمية؟ حسناً، هل لي أن أسألكم عن كل هؤلاء الأشخاص الذين تم نقلهم جواً إلى هنا؟ شخص ما كان عليه أن يدفع ثمن ذلك، ولاستئجار المرافق يجب على شخص ما أن يدفع ثمنها. بالنسبة لكل الأشياء التي تجري، يجب على شخص ما أن يدفع ثمنها، وأنا أعرف الشخص الذي يدفع ثمن ذلك. إنه وين، وهو ليس لديه. هدفه هو تحقيق التعادل في التكلفة إن أمكن، وإذا تجاوز ذلك، فهذه مكافأة. لكنه في كل مرة يقول نفس الشيء: كل ما أريد فعله هو تغطية التكاليف. لذا، عندما تبدأ في التحدث إلى الناس، وبالطبع هؤلاء الأشخاص الذين يأتون، يجب دفع تكاليف وقودهم وطعامهم، وبطريقة أو بأخرى، يبدو أن بعض الناس يعتقدون أن كل هذا يمكن القيام به مجانا. حسنا، أنا آسف. حسنا، نحن نعيش على هذه الأرض، وهذه الأرض بها متاجر، وإذا أردت شيئا في متجر وأعجبك، يمكنك الذهاب إلى هناك. يمكنك محاولة سرقته إذا أردت، ربما تفلت بفعلتك، ولكن إذا لم يحدث ذلك، فعليك أن تدفع ثمنه. ونحن نقدم 3 أيام وليلتين مع نخبة من أفضل المتحدثين في هذا البلد، أعني ماري روبل والسيد ولاس. حسنا، بول في مستوى أعلى منا، أليس كذلك؟ أوه، نعم، إنه يسافر في جميع أنحاء العالم يا صديقي. الجميع يريد سماع ما لديه. متحدث جيد حقا. وماري روبل تحظى بتقدير كبير في أستراليا. لقد كانت تتحدث عن الفضائيين والتواصل مع الأطفال منذ، يا إلهي، وقت طويل، أليس كذلك؟ قبل وقت طويل من ظهورنا على الساحة. أستطيع أن أقول لك إنهما في أفضل حالاتهما، أليس كذلك؟ لذا، عندما نبحث عن أشخاص من العرق الأبيض لسد هذا الفراغ، ونحن جميعا بخير. نحن معقولون، لكننا مزيج. نحن هنا مزيج من أصحاب البشرة السمراء والبيضاء. أوه، حسنا، جيناتي تخبرني أنني من السكان الأصليين. إذن، الأمر بهذه البساطة. أنا جزء من تلك المجموعة أيضا. لذا، انظر، نحن نشكل الأغلبية، لكننا اخترنا بعض الأشخاص الرائعين من غير السكان الأصليين للانضمام إلينا. ونحن ندعوكم في المقام الأول. إذا كنتم غير متأكدين، تعالوا وشاهدوا ما نقدمه. ويمكنكم، إذا لم تكونوا على دراية ببعض المتحدثين الآخرين، حضور فعاليتنا القادمة عبر الإنترنت. هذا ما قصدته، مما سيعرضه ويمنحك شعورا أفضل تجاهه. حسنا، سيداتي وسادتي، لدينا فصل قادم، وبعد ذلك ببضعة أسابيع سنتوجه إلى بوندبرغ، وبين بوندبرغ وذلك الفصل سأضطر للذهاب إلى أديلايد لحضور قضية في المحكمة، وهو أمر مثير للاهتمام، أليس كذلك؟ صحيح، أجل، قضية محكمة ضخمة، ستكون في إحدى المحاكم الرئيسية هناك، وسأكون في منصة الشهود طوال فترة بعد الظهر، وأستطيع أن أقول لكم إن أحد الفريقين لن يكون لطيفا مع الآخر. على أي حال، هذه قصة أخرى، سأوافيكم بالنتائج بعد الحدث. سنبقي الأمر سرا في الوقت الحالي، لكن في غضون ذلك، سيداتي وسادتي، لما لا تنضمون إلينا في فصلنا القادم؟ وبعد ذلك، إذا رغبتم، لما لا تتجولون في بوندبرغ؟ إنها تبعد حوالي 10 دقائق فقط عن الساحل، حيث يقول البعض: لا أريد البقاء على الشاطئ. حسنا، يمكنك ذلك. يوجد شاطئ هناك، ما اسمه؟ بارا. أجل، شيء من هذا القبيل. يوجد مطار هناك أيضا. يمكنك في الواقع السفر جوانا إلى بوندبرغ. أجل، أو يمكنك الذهاب إلى ساحل سونشاين واستئجار سيارة، أو بريسبان والقيادة لمدة 2 أو 3 ساعات، حوالي 3 ساعات ونصف من بريسبان وساعة ونصف من خيارات ساحل سونشاين. أجل.
حسناً، سنراكم جميعاً قريباً جداً. شكراً لانضمامكم إلينا اليوم، ونأمل أن تنضموا إلينا في الفصل التالي، ونأمل أن تأتوا إلى بوندبيرغ لتروا شيئاً لم يعرض من قبل. وإذا سارت الأمور على ما يرام، فسيتم عرضه مرة أخرى، وإذا لم تنجح، فقد بذلنا قصارى جهدنا. حسناً، إلى اللقاء في المرة القادمة يا رفاق. وداعاً للجميع. وداعاً.